السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رانا 9 جوان 2023، رانا في خميس الخشنة عند عائلة علون. الله يبارك، بمناسبة وعدة ولا وليمة داروها، وليمة صدقة بمناسبة ذهابهم إلى الحج. سعي مبرور وذنب مغفور مسبقا. ان شاء الله العقبة لينا وليكم ان شاء الله يا ربي، يروحوا بخير ويجوا بخير. اليوم واش درنا لهم الاطباق؟ اليوم عندنا service complet pour 100 personnes، ولا الخدمات كامل، الخدمات ل 100 شخص، اللي هي كراء الاواني، غسل الاواني، النادلات ولا les serveuses، مع bien sûr transport والطبخ. عندنا اليوم طبقين رئيسيين، le plat principal الاول اللي طاجين الرخام، الثاني شطيطحه شوربة مع البوراك، سلطة واللحم الحلو، وداروا ثاني فواكه. وكيما دائما نقول لكم، انا الفواكه ما نحبهمش كي يكونوا مقطعين، نحب الفواكه هكذا الحبات صحاح، باش الناس كاين بزاف اللي ما يحبوش كي تقطع الفاكهه، شغل كاين الناس اللي تعيف، وكاين ثاني اللي تحب تدي الحبة تاعها، بالك تديها لوليدها، بالك تتشهاها تاكلها في الطريق، بالك كرشها تعمرت ما تحبش تاكل الفاكهة اللي مور العشاء. ما نوبليجيوش الناس. هذوك الاطباق هذوك نتاع كاين des trucs ما نحبش نخدمهم معنا، تشوفوهم بالك تحسبوني عقلية قديمه، عقلية قديمة ولا non. هذوك حنا في الاسلام نقصوا شوية التبذير، كاين حوايج داخلين في التبذير. واش خاصو تبسي هذا؟ ها قولوا لي واش خاصو؟ الله الله، الزين والحلاوه واكيد والنقاوه، وتبقى كيما هكذا على قانيها كي تقعد. الا داوها، الا كلاوها اللهم بارك، الا داوها يدوها بصحتهم، ولا قعدت المولات العرس تقعد لها لدارها ولا تصدقها هي بطريقتها. المهم هذه الاشياء ماشي ملاح فيهم التبذير. راكم تعرفوا ربي سبحانه ما يحبش المبذرين. تكون ماكله بنينه وتكون سخونة وتكون bien présentée كما يقولوا. و surtout البنات هذه، لا لا، هذو يتعاودوا يتغسلوا، لا لا، شوفي شوفي، يتعاودوا يتغسلوا حنونه. Voilà، تكون bien présentée، تكون سخونة، و surtout حسن الاستقبال ولا حسن المعامله. النادله دائما مبتسمة مع الضيوف، هاكي تعرفي، ماشي تحط لك بالتشناف. نشوفوا يعني في بعض الاحيان الله يهديهم النادلات يحطوا بالتشناف، شغل راهي تخدم، راهم يخدموا شغل واش يقولوا راهي تخدم مزيه. ما راكيش تخدمي مزيه، ما رانيش نخدم مزيه، رانا خالصين عليها. حلي دراهمك حبيبتي. الحميصه وراهي البنات، الحميصه تاع الشوربة ما فيهاش الحميصه هذه. المهم راكم تشوفوا الاطباق تاع اليوم. السلطة ل 100 شخص، نحطوا نديروا 20 صحن، قلنا صحن بين خمسة، طابلة تاع خمسة ولا تاع ستة نحطوا صحن سلطة. صافي ل 100 شخص نسحقوا 20 صحن سلطة نوجدوهم مسبقا. Voilà، البوراك هذا ونتقلا راهو سخون ويقرمش، تسمعوا الله يبارك، سمعوا القرمشه، سمعتوها؟ ما شاء الله تبارك الرحمن، ما مزيت ما والو. الفواكه كما قلنا، الحميس تاع الدلو ولا تاع les bidons، الحميس قلنا بنة الزمان ولا الرفيعه، خرموس وغالي مصطفى، هذو كامل حميس النكهة تاعهم شابه. واكيد اللي ما عندوش كما يقولوا اللي يعاونوا باش يدير الحميس ولا حميس تقليدي، كاين الحميس هذا الاصطناعي لا باس به. البنات راهم مع ال roulé يقطعوا فيه. Voilà، شوفوا الله يبارك، نوري لكم فقط، شوفوا ما شاء الله. Voilà، شتي شحال طري هذا؟ خاطش على هذا كي درنا له الماء. البنات قلت لكم ديروا البيض مع الماء اللي باش نتحصلوا على ال roulé هذا، ولازم يكون شغل شامخ شويه، ماشي كيما المثوم اللي بلا تاع المثوم، لازم يكون la farce شامخة اللي باش تخرج لنا طرية الله يبارك. هايك la sauce وريتها لكم عده مرات. هنايا درنا اليوم بالغنمي، باللحم الخروف، الزيتون وريت لكم التقنية نتاعو كيفاش يقعد اللون اخضر، كيفاش نحو المرورية تاع الزيتون والملوحيه الزايده. شوفوا اللون نتاعو قعد شباب خضر الله الله. La sauce épaisse وريت لكم كيفاش نديروا الجزر، كيفاش نديروا الفرomاج. هذه الكثافة هذه نتيجة عن الجزر، يعني عصيده الجزر، الجزر حينه purée de carottes مع le fromage. ال carotte طابت لهنايا ودرنا le fromage ثاني، الله يبارك تبارك الرحمن. الشريبه الله الله، هيا شوفوا شوفوا الله الله ما شاء الله. شريبه، الله الله. اللي داقوا شربتنا واللي داروا شربتنا يخلونا j'aime ويخلونا تعليق ويخلونا دعوه الخير اكيد. Voilà، تشهاكم من الجنة البنات، ولا اي واحد يتشهى يسمح لي، الله غالب. كما قلنا هنا نورو في الخدمة نتاعنا. هنا عندنا الشطيطحه راهي على نار قليله. Voilà، اعطيني شغل رف باش نخبي شطيطحه. شوفوا، الله الله، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه المغرف ما تركبليش، لازم écumoire ولا نوري لكم دركا. شوفوا les morceaux de viande، ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك. Voilà تاع الغنمي هذا، خاصها برك الطرشي ولا الدرسه تاع الطرشي اللي كما قلنا هي هذيك الدرسه الدلسيه، تجي بنينه بزاف. شوفوا les morceaux de viande الصحاح وطيبين، ما شاء الله تبارك الرحمن. La sauce راكم تشوفوا فيها قدامكم، شوفوا ذاك اللون الشباب نتاعها، وثاني ماشي خفيفه، راهي الله يبارك شابه كما راكم تشوفوا. الله الله، المطلوع، الله الله، المطلوع مليح مع الحميس التقليدي، الله الله، المشوي، زيت زيتون. Voilà المطلوع، دوك نحطوا المطلوع مع الخبز، الفواكه ما شاء الله تبارك الرحمن، الكرز ما شاء الله. الطبق الرئيسي في صحن التقديم، voilà طاجين الرخام. اليوم راهو بالخروف، الله الله، كيما راكم تشوفوا les morceaux de viande d'agneau مع la viande hachée وال poulet haché اللي هو باش جا رخامي هذا اللون. تقدري ديري les pilons poulet ولا افخاذ الدجاج، المقدمة تاع فخذ الدجاج pilons poulet، مع هنايا نديرو غير ال poulet haché ولا صدر الدجاج المفروم. هذو للناس اللي يعني شوية شوية وحبوا يديروا حاجة تبان présentable، يديروا فقط بالدجاج les pilons poulet مع le blanc poulet haché، خرج لهم ثاني طبق جميل وبنين و présentable. هذه هي الشطيطحه، راهي تسقي لي فيها برك دقيقه. الشطيطحه على الطبق التقديم، شطيطحه لحم، نقدروا نديروا شطيطحه دجاج اكيد. كما قلت لكم اللي ماشي مقتدر ولا اللي ما عندوش، يعني كل واحد وقدراته، كل واحد والقدرة نتاعو، يدير بالدجاج شطيطحه دجاج ويدير طاجين الجبن بالدجاج، ما يتسماش ثم طاجين الرخام. هذه هي، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو اللي نهار اليوم. هاني شوية دايخه برك، سمحوا لي، على بالي التقديم اليوم كان شوية، يعني كان شوية ناقص، تقديم الصوتيه، تقديم التنشيط الصوتي، sinon تقديم الاكل راه الله يبارك ما شاء الله. هاكي بدلي هذه la cerise، هذه خاسره. Voilà، شوفوا ما شاء الله، وهذيك الرقم نتاعنا 05 40 37 13 52. العقيبة لكم إن شاء الله.